بن بفشخك. عمرك شفت انسان يحارب دب ويهزمه؟ سوف ترى تنوش فاير. كنت هدى عليه شوية عشان ده ما اعرفش حاجة. سوف تموت الان. أي يا ابني كده وانا مالي وربنا لو اتكسر رن على ابوك خليلي بقى كام انا ما معناش فلوس انت عايز تخسر بقى مش عايز اخسر عايز اكسر اوبا يلا يا ابراهيم افشخوا يا ابراهيم